تمارين لي غولاسيون بينير، تمرين اليوم كيتعلق ب غولاسيون ديكيفالونس. دونك مجموعة ديال الأسئلة، ونذكر بعدا شنو كنقصدو بإن غولاسيون. إلا كان عندي ان انصومبل او وكان عنصر مثلا عنصر اكس من او و من او، إلا كان شي ليان بين اكس و y on dit que x et y sont reliés مربوطين par une relation R. Et on écrit x est en relation avec y. إذا كان شي ليان بيناتهم مثلا x كيساوي y، هذه une relation. أو x يقسم y، أو x أكبر أو يساوي y. بالنسبة للغولاسيون ديكيفالونس اللي تحقق فيها الشروط ثلاثة: لا ريفلكسيفيتي، لا سيميتري et la transitivité. شنو كنقصدو بريفلكسيفيتي؟ alors R هاد لا غولاسيون R ريفلكسيف يعني دون E، فهاد المجموعة E سي مهما يكون X كينتمي ل E ف X est en relation avec X avec lui-même. مثلا لا خدونا لا غولاسيون ديال ليغاليتي المساواة، سنجد أن كل عنصر en relation avec lui-même. سنجد أن X كيساوي X. هنا لا سيميتري on dit que R est symétrique dans E، إلا سيميتري كناخدو deux éléments من E مهما يكون X و Y من E، فإن X en relation avec Y تستلزم أن Y en relation avec X. لا ميم شوز هنا بالنسبة إلا كان عندنا X لا سيميتري كيساوي Y، فسوسي امبليك كيستلزم أن Y كيساوي X. بالنسبة لا ترانزيتيفيتي on dit que R est transitif dans E si مهما يكون X و Y و Z من E. كناخدو ثلاثة العناصر، فإن X en relation avec Y et Y en relation avec Z تستلزم أن X en relation avec Z. دائما مع هذا المثال ديال ليغاليتي، إلا كان عندنا X كيساوي Y و Y كيساوي Z، فهذا كيستلزم أن X كيساوي Z. دونك أنا هاد لا غولاسيون ديال ليغاليتي فهي ريفلكسيف سيميتريك اي ترانزيتيف، ومن هنا كنستنتجو انها سي اون ريلاسيون ديكيفالونس. نفس الشيء غنديرو مع التمرين ديال اليوم. عندنا soit R une relation binaire définie sur l'ensemble des nombres entiers Z. donc عندنا l'ensemble ديالنا هو Z par مهما يكون X و Y من Z، ف X en relation avec Y تكافئ أن X au carré ناقص Y au carré كتساوي أن X moins Y. دونك غنبينو بالنسبة لأول حاجة لا ريفلكسيفيتي واش متحققة أو لا. أي خصنا نبينو أن إكس كاري ناقص إكس كاري كتساوي لنا إكس ناقص إكس لكل عنصر إكس من زد. دونك قلنا مهما يكون إكس كينتمي لزد فإكس أو كاري ناقص إكس أو كاري فهي كتساوي زيرو. أي إكس ناقص إكس كتساوي زيرو، وبالتالي فإكس أو كاري ناقص إكس أو كاري كتساوي إكس موان إكس. ومنه ف إكس est en relation avec X. احنا بينا أن X en relation avec X. منه فلا ريفلكسيفيتي فهي محققة، هادي نسميوها واحد. دونك R est ريفلكسيف. بالنسبة للشرط الثاني لا سيميتري، دونك غنختارو عنصرين من Z. الوغ مهما يكون غنختارو سوا X et Y كينتميو لزد. قلنا X خصنا ننطلقو من X en relation avec Y ونجدو أن Y en relation avec X، يعني خصنا نلقاو هنا Y au carré ناقص X au carré كتساوي لنا Y ناقص X. قلنا X au carré ناقص Y au carré كتساوي لنا X ناقص Y. هذا هو
سواء لا تكون x و y من z. قلنا x en relation avec y هذا يكافئ أن x au carré ناقص y au carré كتساوي لنا x ناقص y. هذا الشيء الذي يستلزم أن نضربو كلا الطرفين في موان أن موان x au carré نضربو دونك ناقص y au carré كتساوي لنا ناقص دونك ناقص واحد نضربها في x موان y. هذا يستلزم أن y au carré ناقص x au carré كتساوي لنا y ناقص x. الشيء الذي يستلزم أن y est en relation avec x. ومنه فهاد نسميوها اثنان فهاد r est symétrique. الآن نشوفوا لا transitivité تعدي transitivité. لا transitivité كنختاروا فيها ثلاثة د العناصر من المجموعة اللي كتكون عندنا هنا z. الوغ سوا لتكن هذا x y et z من z قلنا x en relation avec y دونك هذا كتستلزم لنا x au carré ناقص y au carré كتساوي لنا x moins y. و y en relation avec z كتستلزم لنا دونك أن y au carré ناقص z au carré كتساوي لنا y ناقص z. هادي نسميوها a مثلا هادي نسميوها b. نجمعو a زائد b a زائد b شنو غنحصلو قلنا دون a plus b دون دونك x au carré ناقص y au carré زائد y au carré ناقص z au carré كتساوي لنا x ناقص y زائد y ناقص z. دونك نختزلو موان إكريك مع أو كاري مع إكريك أو كاري غيبقى عندنا هنا إكس أو كاري موان زد أو كاري كتساوي لنا إكس. هنا كذا نختزلو بإكريك مع موان إكريك إكس موان زد. ومنه دو فا إكس est en relation avec z. وبالتالي فلا ترانزيتيفيتي حتى هي متحققة هادي نسميوها ثلاثة. Donc d'après 1 2 et 3 on a R est une relation d'équivalence. R est une relation d'équivalence sur Z. الآن نمروا للسؤال الموالي. Déterminer la classe d'équivalence de chaque élément A de Z. La classe d'équivalence شنو كنقصدو بها يعني les éléments de E هنا في هذه الحالة Z qui sont en relation avec هاد A. هذا هو المقصود بها وكنرمزوا لها هي. دونك كنرمزوا لها ب A بار أو هذا الرمز هذا كلاس دو A مثلا حيث لكل Y كينتمي ل E حيث أن Y en relation avec A أو كتساوي كذلك Y كينتمي ل E et A en relation avec Y. لأن مادام كنتحدثوا على كلاس ديكيفالونس غتكون سيميتريك يعني عندنا الحق أن Y en relation avec A et A en relation avec Y. دونك هنا كيفاش غنوجدوها هاد العناصر اللي en relation avec A. دونك سوا A كينتمي ل Z on a donc on a هاد classe de l'équivalence ديال A بار كتساوي لنا les éléments Y كتنتمي ل Z مجموعة ديالنا حيث Y en relation avec A كتساوي لنا Y كينتمي ل Z حيث الآن نرجعوا لا غولاسيون ديالنا هي حيث أن
إجريج أو كاري ناقص أ أو كاري كيساوي لنا إجريج ناقص أ تساوي دونك إجريج كينتمي لزد، حيث إجريج هنا إجريج أو كاري ناقص أ أو كاري نكتبو على إجريج ناقص ناقص أ موان أ عامل إجريج زائد أ. دونك هذا إجريج موان أ نرجعو لهاد الطرف ما نختزلوش بها لأن ما شرطناش أن إجريج ديفيرون دو أ. دونك ناقص كتساوي لنا إجريج موان أ. دونك ما نختزلوش بها نرجعو بها للطرف الآخر باش نربحو الوقت شوية. دونك موان إجريج نرجعو لهاد الطرف إجريج موان أ كتساوي لنا زيرو. دونك كتساوي لنا إجريج كينتمي لزد، حيث نعملو بإجريج موان أ. دونك إجريج موان أ عامل الإجريج زائد أ ناقص واحد كتساوي زيرو. دونك نحلو هاد المعادلة. إجريج ينتمي إلى زد، حيث دونك هادي إجريج فإن إجريج كيساوي أ و إجريج كيساوي لنا واحد ناقص أ كتساوي لنا دونك لا كلاس ديكيفالونس لي زيليمون دو زد لي اون غولاسيون افيك أ هما هادو هما أ و واحد ناقص أ. دونك حنا جاوبنا على هاد التمرين، هذا السؤال. بالنسبة للسؤال الأخير on déduire une partition de Z. les partitions كما شفنا في درس المجموعات الجزئية. دونك شنو كنقصدو بعدا ان ensemble quotient soit R une relation d'équivalence sur E. On définit l'ensemble quotient de E par la relation R, l'ensemble des classes d'équivalence. Il y a l'ensemble des classes d'équivalence de tous les éléments de E notés. On a il y a E ou bien E sur R. E sur R كتساوي لنا la classe d'équivalence أو A bar حيث A ينتمي إلى E. donc on sait que بالنسبة كجواب لهذا السؤال هذا on sait que l'ensemble quotient il forme une partition. هاد l'ensemble quotient E sur R E sur هذيك لا غولاسيون اللي كتكون عندنا. يعني هنا في هاد الحالة هادي عندنا Z sur R كتساوي لنا لا كلاس ديكيفالونس ديال A حيث A ينتمي إلى Z. forme une partition كتكون لنا une partition de Z. c'est-à-dire que هاد la partition هي شنو لقينا دونك هاد A هي واحد ناقص A حيث A ينتمي إلى Z. الأسئلة اللي كتكون في التمارين ما بالخصوص هذا السؤال الأول montrer que une relation est une relation d'équivalence و déterminer la classe d'équivalence de chaque élément A ينتمي إلى Z. بالنسبة لهذا السؤال الثالث فقط question de cours. شكرا لكم وإلى نلتقي مع تمارين أخرى في هذا الدرس وغيره. شكرا لكم على المتابعة.